Chapitre 2 Assurance qualité partie 2 Gestion des ressources humaines تدبير أو تسيير الموارد البشرية. La qualité des ressources humaines est parmi les ressources fondamentales de l'entreprise car elle est la seule à être facteur de progrès. الجودة ديال الموارد البشرية ولا ديال العمال داخل الشركة من بين المصادر الأساسية للمقاولة، وبعض المرات كتشكل لو سول فاكتور ولا العنصر الأساسي لتطوير الشركة ولا العامل الأساسي لتطوير المقاولة. L'intérêt de l'entreprise doit rejoindre celui des employés. الفائدة ولا الهدف ديال المقاولة خاصو يتبع لينا دائما الهدف ديال العمال كل كو سوا لور نيفو دو كومبيتونس، مهما يكون النيفو ولا القدرات ديال العمال. ديفلوبي لا ريسبونسابيلتي دي شاكان، كل عامل كنحاولوا نحملوه مسؤوليه ونرفعوا من الجوده ديالو. لو ماناجمون دي زوم دوا بيرميتر aux individus de susciter et d'accompagner le changement. التدبير ديال العامل ولا ديال الانسان دوا بيرميتر كيسمح للاشخاص ولا الافراد باش دائما يواكبوا التطور ولا التغيير. دو سو سونتير امبليكي، ويحسوا براسهم ولا العامل يحس براسو بانه حتى هو راه امبليكي ولا راه داخل داك لو شونجمون ولا هو المسؤول على لو شونجمون. سونسيبيليزي اي موتيفي، يعني انه كتكون فيها عمليه تحسيس زائد لا موتيفاسيون التشجيع. اذا ملي كنقولوا الفائده ديال المقاوله ولا الهدف ديال المقاوله خاصو يسويفي ديال العمال ماشي العكس، لانه اشنو بغات المقاوله؟ بغات تربح، حتى العامل بغى يربح. العامل بغى عمل بجوده جيده باش الشركه تربح وهو يربح، حتى هو في لوغمونطاسيون سالير ولا تزاد ليه دي بريم. دونك بور ريوسير لي نوفو ديفي، باش ننجحوا التحديات الجديده يعني في العالم دون لوكيل نو فيفون اللي كنعيشوا فيه، اون سابيرسوا كو ليكيب اي بريفيرابل على هيرارشي. يعني الى بغينا نواجهوا التحديات الجديده اللي كيعيشها العالم، راه كيبان بان الفريق افضل من لا هيرارشي، ولا هيرارشي هي السلطويه، هي اعطاء الاوامر. يعني انه الا كنا كنخدموا بفريق حسن من ان نعطيو الاوامر لاي شخص ونخدموا بشكل فردي. ايكو لا كوبيراسيون اي لونغاجمون دون دو ميور ريزولتا، والتعاون والالتزام كيعطينا نتائج مزيانه. افضل من لا ريغلومونطاسيون اي لو كونترول، افضل من المراقبه وافضل من القوانين. اذا العمل في ايكيب ملي كنكونوا حنا راه فريق يعني متحد بيناتنا وكل شيء الهدف ديالنا هو الربح والمقاوله الهدف ديالها الربح، احسن مني انه غنجيبوا واحد المسؤول ديال الشركه اللي يفرض علينا قوانين ومراقبه، وبالتالي ما غتكونش عندنا واحد الجوده في العمل. Si l'éducation à la qualité vise à modifier en profondeur et d'une manière durable les comportements de chacun dans l'entreprise. إلا التربية على الجودة كتحاول تغير لنا بشكل عميق ولا معمق وبشكل دائم تصرفات ديالنا ولا أفعال ديالنا داخل المقاولة. La formation a pour objectif d'inculquer des connaissances. التكوين الهدف ديالو هو انه يعطينا معلومات جديده، مفاهيم جديده، يغير لنا مثلا المفاهيم الخاطئه اللي عندنا. اي دو ديفلوبمون دي كومبيتونس اي دو سافوار فير، وكيطور لنا المهارات ديالنا والقدرات ديالنا والمعارف ديالنا، وفي نفس الوقت طريقه الاشتغال. اذا التربيه على الجوده كتغير بشكل دائم وبشكل معمق التصرفات ديالنا داخل المقاوله، ولكن التكوين المستمر الهدف ديالو دائما يعطينا معلومات جديده ويحسن لنا من لي كومبيتونس ولا المهارات ديالنا وطريقه العمل. دونك دو سيستيم داسيورونس كاليتي. ديفينيسيون لا نورم ايزو 8402 définit l'assurance qualité comme. Donc les normes ديال ليزو كتعرف لنا l'assurance qualité l'ensemble des activités préétablies et systématiques mises en œuvre dans le cadre du système qualité et démontrées en tant que besoin. Donc هو مجموعة من الأنشطة بريتابلي، يعني قديناها مسبقا بشكل منظم ولا بشكل نظامي. ميز اون اوفر يعني كنطبقوها في واحد لو كادر، في واحد الإطار ديال الجودة. ديمونطري اون طون كو بوزوان، يعني محدده انه كحاجه، بمعنى ان ملي كنديروا لاسيرونس كاليتي اذا حنا عندنا واحد لو بوزوان باش نوصلوا للكاليتي، وباش نوصل للكاليتي خاص نديروا واحد البرنامج ولا انشطه
ديجا مكتوبه، ديجا مقاده بشكل منظم باش نوصلوا لهذاك الهدف ديالنا هو الجوده. والجوده حنا في حاجه ليها، لان عندنا واحد بوزوان الجوده. Pour donner la confiance appropriée en ce qu'une entité satisfera aux exigences pour la qualité. وباش كنعطوا واحد الثقه مناسبه لاي اونتيتي، مقاوله ولا منتوج ولا شخص ولا سيرفيس ولا بروسيسوس ولا لوجيسيال، باش يلبي لينا الحاجيات ولا الانتظارات من حيث الجوده. L'assurance qualité consiste à écrire ce que l'on va faire. L'assurance qualité كتفرض علينا نكتبوا داكشي اللي بغينا نديرو et faire ce que l'on a écrit، وداكشي اللي كتبنا كنطبقوه. يعني بغيت ندير مثلا واحد البروجي، كنقاد مثلا الكايد الشارج ديالو. داك الكايد الشارج ديالو باش نوصل لواحد البروجي مزيان وواحد الجوده مزيانه، على الاقل خاصني نطبق داكشي اللي درت في الكايد الشارج. الا طبقته راه كنوصل لاسيرونس كاليتي، ولاسيرونس كاليتي كتوصلنا للهدف اللي بغينا هو لا كاليتي ولا الجوده. L'assurance qualité vise à garantir la qualité. Donc l'assurance qualité الهدف ديالها هي كضمن ليا الجوده d'un produit ou d'un service grâce à la maîtrise du processus. يعني كتضمن ليا الجوده ديال واحد المنتوج ولا واحد الخدمه عن طريق الاتقان ديال دوك الانظمه ولا طريقه الاشتغال. Notons que la qualité totale dont l'objet est de maîtriser, d'améliorer en permanence les processus de management et de gestion en vue d'une meilleure compétitivité de l'entreprise. بالنسبه كناخذوا ملي كنهضروا على لا كاليتي توتال الجوده بشكل عام، الهدف ديالها هي ان ديما كتقلي ولا كتميتريزي لي ولا كتحسن ليا بشكل دائم الانظمه باش كنخدم، ولا الطريقه ديال التدبير ديال المقاوله ولا ديال الانتاج ديال اي منتوج. والهدف هو افضل تنافسيه للمقاوله، لانه ملي كيكون التجديد ديال الجوده وديال المنتوجات، اذا دائما كنجدد في الطريقه ديال التصنيع ديالي، وبالتالي ديما الجوده كتغير وكتشونجا. اذا قد ما حسنت انا في الجوده، قد ما الشركه عندي والمقاوله كتكون اكثر تنافسيه. Ne constitue pas une alternative ou bien choix à l'assurance qualité. Au contraire, elle en complète et enlarge le champ. Donc بطريقه اخرى، l'assurance qualité ماشي هي اختيار على الجوده، لا بالعكس، ان l'assurance qualité عندها واحد المجال كبير اللي كتوصل لي لذاك الهدف كما تنقولوا الجوده. يعني الهدف بغيت انا الجوده، اذا كنطبق لاسيرونس كاليتي اللي غتوصلني لهذيك الجوده. الخلاصه، لاسيرونس كاليتي كتوصلني لا كاليتي. لاسيرونس كاليتي يعني كنكتب داك الشيء اللي بغيت ندير وكنطبق داك الشيء اللي كتبت. ودائما الجوده راه كتغير حسب المستهلك، حسب النيفو، حسب الاوقات. Pourquoi l'assurance qualité? Les normes d'assurance qualité ont été développées pour répondre. الهدف من l'assurance qualité باش تجاوب لي على هذه الاسئله. Au besoin et à la confiance du client. على الحاجه ولا الحاجيات والثقه ديال المستهلك. À des références contractuelles. عندنا واحد دي ريفيرونس، مراجع تعاقديه. بغيت نصاوب واحد المنتوج، خاصني ندير فيه دي ريفيرونس ولا ندير فيه مثلا مكونات. يدير كان واحد التعاقد اللي كيكون بين الشركه وبين الكليان ديالها، ولا بين الشركه والدوله. على ماتريز دي بروسيسوس، يعني انه كنحاول نتقن ولا كنحاول نستعمل دوك الانظمه المناسبه باش توصلني للجوده اللي بغيت. L'assurance qualité donne confiance au client. L'assurance qualité كتعطي الثقه للمستهلك en lui garantissant la pérennité ou bien la continuité de la qualité. يعني كتضمن لينا الكليان واحد الاستمراريه ولا واحد الديمومه ديال الجوده كي لون نيسيسير اللي هو يبغى، اللي ضروريه اللي هي الجوده، والجوده كتضمن ليه l'assurance qualité. Les étapes de la mise en place d'un système assurance qualité. شنو هي المراحل باش نطبق هاد l'assurance qualité؟ La mise en œuvre de l'assurance qualité dans l'entreprise est une œuvre délicate ou bien agréable qui nécessite une bonne préparation et une démarche méthodique. يعني باش نطبق انا l'assurance qualité داخل الشركه، هو راه مشروع ولا واحد النشاط ولا واحد لاكتيفيتي، اللي ديك لاكتيفيتي راه ديليكات سونسيبل وكما تنقولوا دوس ولا اغريابل، ولا يعني خاصنا نطبقها بشكل حذر ونعرف كيفاش غنطبق انا ديك لاسيرونس كاليتي اللي كتفرض عليا واحد الاستعداد مستمر والاستعداد اون بون بريباراسيون، وبنفس الوقت واحد لا ديمارش، واحد الطريقه ميثوديك، واحد الطريقه كتكون منظمه. Cette mise en œuvre se déroule généralement في ستاد لي فاز، ستاد المراحل اللي غتوصلني لهذيك لاسيرونس كاليتي. الا خدنا اونغاجمون دو لا ديريكسيون، ان الاداره ولا المسؤول ولا ليدرشيب خاصهم يكون واحد لونغاجمون،
التزام ولا يلتزموا بتطبيق الجودة. La direction de l'entreprise doit d'abord se fixer des objectifs qualité. إذا الإدارة خاصها تحدد لنا أهداف ديال الجودة. Connaître les exigences applicables. تعرف الرهانات ولا المشاكل إلا بغينا نطبقوا ديك l'assurance qualité. Définir le domaine à couvrir pour le système qualité. نحددوا المجال اللي غادي نخدموا فيه système qualité. Sélectionner la norme adéquate. نختار ولا نديروا الانتقاء ديال المعيار المناسب لنا. Identifier les moyens nécessaires. يعني نحددوا يعني الوسائل الضرورية. Et choisir la démarche adoptée. ونشوفوا الطريقة اللي غادي نستعملوا. Ensuite, il doit préciser la politique qualité de l'entreprise et s'engager à mettre en place les moyens nécessaires à la réussite. وفي الاخر خاص الشركه ولا المقاوله ولا الناس المسؤولين يحددوا لنا السياسه ديال الجوده اللي خاصها تطبق وتلتزم معنا باش توفر لنا الوسائل الضروريه باش ننجحوا هذيك الجوده. جوج دياغنوستيك بريالابل. دياغنوستيك هو واحد التشخيص يعني مسبق. قبل ما نبي نطبق انا لاسيرونس كاليتي باش نوصل لا كاليتي خاص ندير واحد تشخيص مسبق. Une phase d'évaluation du niveau actuel de l'entreprise au regard des exigences de la norme visée s'avère nécessaire. Donc واحد المرحله ديال التقييم على كما تنقولوا دو نيفو اكطويل المستوى الحالي ديال المقاوله. يعني او regard des exigences يعني اون كونتر بارتي يعني الرهانات ديال لا نورم. مثلا الا بغيت ناخذ انا واحد لا نورم ديال ليزو ولا واحد لا نورم ديال الكاليتي كنشوف اشنا هما المعايير اللي كيطلبوها مني مثلا الا بغيت نطبق باش نوصل لاسيرونس كاليتي وكنشوف واش انا ولا كمقاوله كشركه واش ممكن نوصل لهذاك ليزو ولا ديك لا كاليتي اللي بغيت انا لان كيكون هو تشخيص مسبق. soit pour s'assurer que le système qualité appliqué correspondant aux exigences يعني كنضمن فيه والبينا داك النظام ديال الجوده اللي طبقت راه كيناسب الانتظارات ديالي. soit pour se mettre à niveau ولا على الاقل نحاول غير الشركه ديالي نحسن من النيفو ديالها ولا نشوف المستوى ديالي مثلا في التطبيق ديال الجوده لان هذا كيتسمى تشخيص مسبق. Cette évaluation permet d'apprécier l'attitude de l'entreprise à répondre aux exigences de la norme retenue et de proposer par la suite d'un plan d'action adapté en vue d'apporter les améliorations nécessaires. هذا التشخيص ولا هذا التقييم كيسمح لي باش نعرف واش المقاوله ديالي ولا الشركه ديالي بانه هذاك لا نورم اللي خدت واش ان ممكن يعني تنفذوا وحسب دوك القوانين ديالو ولا حسب دوك الحاجيات ديالو ولا حسب دوك ليزيجونس لانه ما يمكنش غادي ناخذ انا واحد لا نورم ديال لا كاليتي ونحاول نطبقها مباشره لان لا نورم ديال مثلا كايزو راه مثلا كاين دي نورم اخرين مثلا كاين في الانجليز كاين دي نورم خاص بهم هما ولا مثلا السوق الامريكيه عندها حتى هي واحد لي نورم ديال لا كاليتي. الا خدت انا واحد لا نورم مثلا بغيت نصدر للانجليز خاصني نشوف هذوك لي نورم ديالهم هما ولا ديك لي نورم ديال لا كاليتي واش ممكن نقدر نطبقهم انا وكنشوف داك التشخيص اللي درت انا المقاوله ديال واش ممكن الا طبقت مثلا دوك لي نورم ديال المارشي مثلا اونغلي ولا مارشي امريكان ولا مارشي شينوا ولا مارشي مثلا جابوني واش ممكن انا الا طبقته نقدر كما تنقولوا نصدر ليهم السلعه ديال ولا نبيعها. لا ديفينيسيون دان بلان داكسيون نحددوا داك المخطط لينا ديال الاشتغال. سي ليفالياسيون غوليف دي فيبليس الا داك التقييم اللي داروا داك التشخيص المسبق اللي درنا في ليطاب 2 لقينا فيها مثلا نقاط ضعف ولا طرق ديال التحسين. ان بلان داكسيون دو اتر الابوري ديال خاصنا ندير واحد المخطط ولا واحد البرنامج اللي خاصني نخلقو اون كونسيرتاسيون اي اون كولابوراسيون افيك لي ديفيرونت ريسبونسابل بيان سور بتحليل وتنسيق مع مختلف المسؤولين داخل المقاوله. سو بلان داكسيون ديفيني لي موين. هذا البلان داكسيون كيحدد ليا ولا كيعرف ليا الوسائل لو كالوندري ديتايي يعني لومبلوا ولا التاريخ ولا الزمن فاش بشكل ديتايي ولا بشكل مفصل. لي زاكسيون ا ميتر اون اوفر يعني الافعال ولا الاشياء اللي خاصني ندير. اميليوري ان سيستيم كاليتي دو كومونتي يعني خاصني ندير واحد السيستيم واحد النظام ديال الجوده يكون دي كومونتي موثق او بالوثائق ديالو اي كونفورم اوز اوبجيكتيف دو لا بوليتيك كاليتي. وملي كنقولوا كونفورم يعني بحال اصلي ولا كيطابق ليا الاهداف ديال الجوده ولا ديال لا كاليتي.